هو بقى الناس اللي بتغير المقطع هنا. فين عبوات الهرمس يا محمد؟ موجود. عايزه محمريه واحد تاني؟ عايزه كام واحد؟ لا احنا عايزين نجيب من تاني. عايزه ده بتاع الشعر. عايزه يا بيبي قول لي. لا يا بابا هرمس هو الهرمس. هات يا حاجه اهو. اسم ايديك انا رصيتهم لك والله عشان خاطر ولع الدنيا. سوي بكره. في حوار بقى البتاع ده معاكي النهارده. اسمع انت كمان خليك شاطر مش تعمل لك الكارثه دي. بص يا دي دايما معاكم كده. هات لي اهو. هات لي هنا اتنين مثلا قدام ولا بصوا يا لازم تكبري علشان ما ينشفش الشعر. هات يا ابني تاني البتاع ده. ايه يا ابني البتاع ده؟ مش عارفه انا ايه يا ابني القرف ده. يا بابا شوف الواد ده فين عشان يعمل حاجه بره في حد. ما تخافيش ما تعرقيه تعرقيه. والله احسن والله. والله ممكن يتخانق مع حد. هو كده عليها. اهو كده هو محمد اللي كده يا ريال لما بيتعصب بيحمر. ده عني مش قلت لك؟ جدا. او كنت اصلا تختاري ايه فيهم. طب والبرفان نفسه بكام؟ ده بربري جدا. حسب الحجم. حسب اقل حجم. اقل حجم اللي هي ال 30 مللي ب 100 صح؟ 30 مللي ب 100 وده عرض النهارده بعد الكرنفال الاسعار دي كلها هترفع تاني عشان كل حاجه رفعت بس هي مش راضيه ترفع. اعصابك يا اكسلانس اعصابك كده. انا اول ما دخلت مش عملت لك اللي انت عايزاه؟ شلتك على راسي ولا لا؟ تهينيني؟ مش هي. انا اوردراتي بقت بتوصل دبي دلوقتي فانا مش مستغرقه هتغر يا جماعه خلاص. ده حاجه علشان يثبت المثبت. ايه يا قلبي؟ انواع تانية يا شباب. حسن مش عايز يا يارا. ايه يا قلبي؟